بوم. السلام عليكم يا الخاوة والاخوات. بون انا شفت لا بروبوزيسيون ديالك جام كور راح ريبوندي لك عليها. جيسي دوكا نسيي ليميتي فيك اون فوزون هاد لا فيديو. بون واش راح نوري لك اليوم سي تا بروبر روسيت شغل كو جو لي انتربريتي انا كيما بلا فاصون تاعي. عندنا هنايا شوذم مروح شوذم كيما يقولوا هو شوذم. عندنا هنايا دانت اشي كويس تاع دانت اشي. انت درت البولي بون سي سامبل درت لا ريشيرش تاعي. الدانت فيه 29 غرام بروتين، بولي فيه 26. بولي نعرفو حنا لا ميور بارتي تاع البولي سي السدان. دونك جي كومباري انا هنايا لا كويس مع السدان. لو بروبليم هنا في لا دانت سي كيل يا 3 غرام دو ليبيد اور كو في البولي كاين 1,76. عندنا 159 كيلو كالوري من الدانت، 121 كيلو كالوري من البولي. واف مي حنا هكذا فينونسيرمون نخرجوا فيها بيان. علاش كي تشري دوك انت الدجاج حنا عندنا في الجزائر لازم تحب تشري. بون جي با فريمون شيرشي ما باليش اسكو كيما بون كي تشري الدجاج تشري زعما السدان يوزنهولك يطيح الطون وما داش يدير. واش راح يدير؟ راح يديزوسيه ويعاود يريحها ما تخرجش فيها. هادي هنا تجينا 650 دينار لو كيلو ابوبخي يخرج لي 10 بولات صافا فير 5 جور. كوزين انا السمانه دير لي هنا باسكو جو برون واحد ان ريبا تاع ميدي تاع 13 تاع 19 ولا شي نضرب سوا طون دي فوا بواسون avec la salle. Donc la prise de masse انا نتبعو فيك جامو ماس اتاك انا نتبعو في لا بريز دو ماس. بون راح نبدا دوكا بارون بو كيما نقولو. هادي لا كولاسيون راح نضربها دوكا هادي بريسك 4 اور. عندنا هنا دو لا واي بروتين، عندي ليزوليت هنا كي شريت انا لا واي جولد ستاندارد ايزوليت كانت مازال ما خرجتش لا فيديو ديالك تاع لا كونسونتريت سينون كان نسيت لا كونسونتريت. فهمت انا في لا فيديو ما نعرفش انا جمال كون جيت كيما انت نقول لهم لا فيديو غادي ايسي هنا مصا مازال ما نعرفش واش ندير لهم هذيك العفسه باش نبعث لهم لا فيديو تاعك. المهم راح نشوفوها لا كولاسيون. بون نحو هاد العفايس باش ما يجيناش. دابا انا درت لك جامو اروح شوف دام اروح هنا زعما خدمت لك لا ديكو جامو زعما درت لي ديسك فهمت هكذا. درت لا ناب بلو انا نحب البلو درت ندير واحد لا ناب جات لها جوج تجري الروج. يا منا صبري انا مع الجام كور انا نخدم مع الجام كور. خليني ندير انا عندي لي لونتي انا دائما نوجد كونتيتي دوك راح نميلونجيها مع هادي ندي 80 غرام تاع لي لونتي نخلطهم مع هنا عندي 200 غرام دو ري بريز دو ماس سينون سي شارج. راه كاين البروغرام هنا روحوا من تلقاوه. بون راح نبداو عفسه خفيفه دوك هنا نفهمكم. انت درت في لا روسيت ديالك درت لافوان بور لو غو. انا ندير ان بلون دوف باش الاخرى تشد راه. روح شاف دابا منا اوكي جام بيان هاد لي برغر كيما يهضر جامو اوكي جام بيان سي سوبر بون vous n'avez pas besoin d'aller prendre هادوك لي ميغا ماس و ندور لو بلون حاجه بروتين شابه مليحه ما حشن ديك السيبور الجار. دابا كادو درتهم في لا ديكو باطل ها مليح هاي خدمتها. عندنا هنا البصل شريته انا بان لي حمر عن بالك لقيتو خرج كومبلي بيض شغل دير تشري الدلاع بالزهر. كاين هدايا عدنوس ارواح هاد لي هناش نشوفو فين الناس وانت طيح طبسي عدنوس هبدود اللي يحبهم الجام. عندك هنا الثوم تاع البودره كاين هذاك الثوم عندي مي انا قلت تاع البودره يحبوا الجمال. هذا فاش كمون ودا الملح هبدوا خويا جامل هاكدا تميلونجيو بيان. اروح هنا تشربك دوك هنا راح تقلب الدنيا هنا تتخلط ميلونجي بيان اوكي فو بيان ميلونجي. طب رب منا البصل هذا عباك بكاني مقبل الروجي مشكله مقبل نقطع فيها والدموع يهبطوا. ادخل جامو ابغاش نستعمل جامبو لا
ما نستعملوش. وانا خايف عباك علاش ما نحب نستعملو، جبتو هكذا باش نضحكو شويه. انا خايف دير لي كيما ديك تاع نيسكويك. اصبر نخبط راسي نيسكويك بين الفراسه وخاوط عارف. لا لا كان الجامبوني والو هكذا. عباك جاموش دار هذيك خطره، دار شويه ما اسمع 1 مينيت راني جريت هي كيما دار شويه الماء. الدنيا يا صاحبي دير الماء. علاش يدير الماء؟ باش ما تلصقش. فهمت خويا جامو؟ هذه راه الرسالة ديالك ملي شفتها النهار الاول وانا نطبق فيها، درتها بالدجاج ما هلكت لي الدراهم كاع، انا ايتيديو هلكت لي جدي كاع. فهموا؟ هنا اهبط للزيرو صحيت 100 غرام 100 غرام كما يقول جامو 100 غرام هكذا. سبحان الله استعاد الفتيت هكاك. ها باش تولي 100 غرام. باش دير لها الجا ضربها غير بالماء طب طب طب، زيد منها باش ما تلصقش. هذه باش نديرو لها غير بزيت الزيتون، شويه زيت الزيتون باك، وكنا ديروا لها الزبده والمارغرين ولا فايس كاع ولا فايس هكذا باك. ها نجيو هكذا. هادي باش طرح مع الغوبا تاع العشيه تاع السبعه. هذا تاع السبعه واش نزيدو؟ نزيدو 80 غرام تاع الرود تاع لي لونتي. هبط للزيرو. دير لي في الهداده من بعد نبيعك نشري واحد اخر. صح بالسيف الجار. روح فوالا هذوك ميلونجاو. نديرلو انا الروز نحب نديرلو شويه كركمه، شويه بيل دوليف، ردد شويه شلاضه خضراء، وهاد لابولات ديالو. سي الغوبا تاع 19 تاع 22 شويه طون بوك. نحي لي زيغات دو كاربون نطير قدام، نحيلهم دير شلاضه بوك والاخر غير شلاضه و اون سورس بروتيين. بون كاين عفسه اللي كيبنوصيكم عليها اليماد اللي يخدم عفسه الفو سورغانيزي، اللي يخدم عفسه يغسلها، ما تخلوش يماكم ولا خياتكم يدخلوا لهم الجبل تاع لا فيسا. اللي يخدم فو سورغانيزي. حنا عند جامكور حنا واش نتعلموا؟ عفسه الاولى نتعلموا ليديوكاسيون ولورغانيزاسيون، ومن بعد يبقى يدخل من بعد باش ندخلوا ليجيان و صومي كي ترقد بكري كدا، ترقد لي 8 ديالك، ما تخلطش هذوك لي ميغا ماس سيريوس ماس و فوالا. هاو لي ريبا اللي ناكلو هنايا اروح شاو دا. هاو ليك تاع الوحده، هذا تاع الوحده وتاع السبعه، هذا تاع الوحده وتاع السبعه. يبقى لو ريبا تاع 10 نحي لي زيدرات دو كاربون. عندي غير سالاد دون سورس بروتيني سوا طون سوا البواسون. سينون اون بريز دو ماس جو برون دو زانك اللي حكيت لنا عليه. سي جوست كو لقيتو مخلط بلا فيتامين سي، دونك جو لو برون با لو سوار باش نرقد باش ما نسهرش، باش نيفيتي راني قريت لي فالور نيوتريسيونيل ديالو كاين يجي دي جيلو فوالا. سينون عندي الصباح لو ماتان لي زو مع لي فلوكون دافوان، من بعد على الوحده فوالا و كولاسيون ا 16. جامو دار عفسه شابه بزاف عجبتني يعني لا كومبيتيسيون هذيك اللي دارها. انا بيرسونيلمون بارتيسيبيت جي با غانيي مي عجبتني لومبيونس هذيك باسكو علاه واش يدير هو سي تري بيان واش يدير باسكو با كري اون سورت دومبيونس خاصنا هنا هاد لافيز باسكو الناس هنا دوكا في الجزائر كاع مقلقين كارهين البلاد حاكمه من الفيد بصح كيف كاين نفس تكون شغل لا كونكورونس. ديجا في لي كومونتير شفنا كاين بزاف ناس قالك لا بروشين فوا نديها والشهر الجاي ومنا برك ونعملها بالك كما قال لكم جامري وما تبكوا برك ونعملها. انا هنا بور لو بليزير باش ما تنساش بلي هنا اون فا فيغ كيما قال لكم جامو ريفولوسيون تاع الفتنس الجيري. اون لا بور ليديكاسيون بور سورغانيزي باش نسقمو روحنا سورتو ليديكاسيون واش نقول ليديكاسيون تسمى عندك سي ريبا ديالك في الوقت ماشي نهار على الزوج نهار على لي زيتيديون عندهم لي بواط يديو معاهم لي بواط ما كنلتشرو لي ساندويتش وتخسروا دراهمكم لي بواط. حنا تا انا مازال عندهم هذاك الكومبلكس مساكن ما ينجموش يجبد هكذا اون بواط منا ولا شري لنا ساندويتش
كانيطا كوكا من بعد يوم طريني ما يبان عليك والو. Bref, pour résumer tout ça, j'espère que j'ai, comment dire, ouais, j'espère que j'ai répondu à ta proposition. ما ننساوش عفسه بارطاجيو au maximum l'équipe نسيت بركا ولا ملو بارطاجيو au maximum بارطاجيو له واش نديروا بليجا بارطاجيو عمرو جدات عمرو بارطاجيوها صح مازال صح جيم كورديزال من الجن. باي باي تشاو.